إنا يجدي يسهر أتفذو النيزي غد خيقظ يقساح أتفذو النومي غد عاود نيمي خيقظ يسهر أتفذو النيخ غد السيورد يقساح أتفذو النيكذ غد السيورد يسهر أتفذو النيزي غد هاورض يقساح أتفذو النيغا غد هاورض. إنا يجدي 34 انتقاديشان حتى نسدا في غثو ذات النخ من بعد نرمد الزيت ممش وانت عاوذ انتقاد ديشان حد النوني. إنا يجدي مريث عزوطة طوض غشين حاجت عماسو غاستو ويضو خصي شو تخدمت شن نخدمت عماسو تخدمت. إنا يجدي ويتجيش مهم من يستوسيث باش المهم هو من يذكوه. إنا يجدي أجدي ذنني تبدل خوك الشوط نص الجاث وتجيني اتيق دوك الشوط السنين لا وزيسي تعزي لا اتيق دوك كفري ونس السنين لا غاسافري ونجهذن الزيت نوري وطي. إنا يجدي وتعين شاث شوني درهنا غاقداسن نهز شك صواف روح غاصن. إنا يجدي مرة العلاقة خميت كمارند توحسب نت التخصصات ماشا خميت مصفراقي وذني ذا نخي السهراشن وني توحسب ضد وني ويت نصيغ نست تمنيات. إنا يجدي مع ملك أي واحد تمسرقي ذا كيدس ما مش تعزوز شكا كيس شي معامل نتا أولا السني ثمار ماشي خص الزيت نخدم الزيت نبدا نهار قبريتي وشان. إنا يجدي وني كيش غيو عن التواضع سعي الزيت عاف عيد جيت هذا يشي يخفنس باللي وذيني وش ينحد عاد حسن الزيت وني خايك غيتكبان سهوات جيت هذا يشي يخفنس إلا ويسكي والو فابسط حسن الزيت. إنا يجدي رخذ عمين يعني رخذ هو اشكي يعز ونيتو غاز جبار اشكي السهر شو ونيتو غاز الداويث اشكي السرو ونيتو غاز ضحاشط. إنا يجدي ثمغاثي خصص وثقبر شنغا تمرشي كواريز نشار هني يماس مري شاه يماس نثي ديورو نثي عبان فكاكي دي ممش غيري التعامل نس يجي جنت مغاثي الله ممش عادي تيسن. إنا يجدي 34 تفت بالدر العقل ممشي تفكاش يجن يخص يشتم الزواغة تبدر العقل ممشي تفكا ونيجي بدن طاف نستمسوا. إنا يجدي من يقص عندي الخيانة هي أنه عماس ودي تيسشن يجن رعدونج رفديت تسقني خاكي عزن ذيني توغا تغير تعز خاص. إنا يجدي الطاس نوذان شعرف نثو ذات نسن غثنين فيران عند مي خمين يعذون توقذين خمين ديكوان والحل زيز معنا تفكنا شرفني هو دراني 38 غاسلوخ شعري فالسن هذا أخون زي شنغني. إنا يجدي هي وني حفاذ حفواثي وماس يعزون ذي ذي غضر شحال غاد حفاذ قاع شحال غاد سوق جدد غوني قاد حفواث بنيت حفاذ شكي ذي صغيح صار. إنا يجدي برد سريشان لومبيل مستعد الصغيو عافي فسن شدعان ذا ديوار بالشيفان يوني في سيثايس رخي عود جي قانت رهف داوني تصدق 34 تريد الدعوة تدعي تسورنش تريد تقرنس دير ميزان أخمي تصدق الملايين. إنا يجدي أبناد مش كي تحب النيشان أذوني خاكي قبرني ما مش تجيد وتجيد وني خاكي عقرني لا خمي ذاكي تفمين يخصن الدا خمي وذاكي تيفوالو يقارش من تعنيد. إنا يجدي من غاكرو خجاري في السنش إجن وقتو غيتبانا جد مرضو الضغاسة تفذا خميثو ضغ الجنة غزارو خاومي عاصلي وضغ تنفس شتنش مثقن هزايت تفذيخ فنش تعزو العاود يجن حاج ثمانية يتبانا جدي اللي عاود مرضو ضغاسة تريد مليح تفاحظ تهنيد الفرح تزرانا غمينو أقد ذي القناعة مروث قناذ وتبدي نتزري وين نشرغة تفذيخ فنش تبدد خوباذ ومنظر. إنا يجدي مريح قاريش كحد نخيض حشخاك يغضر الزيك يستهزأ الزيك يوشاريشك يشاشا قرنش يعداخاك يضرميشك نخيض داريشك يريشك تهنيذ شكو غاس السوار وتحاذا وتعصب والسحر يخفنش وشاسر وقت أمارون يخذ من شا أذي يتوخرق والنسرون حد نخي السعب وخساخيق هذا زي غضر حساب النسعاد هذا يختص. إنا يجدي سعيزوني غاك ديوان 10 ساعات وبريدة تفذاكي شقيم ساعات غاكي السقزا غادي غزا من ديال تجيد ما مش تجيد وتجيوني كي شي تغيمان 10 ساعات يسعدو انت كي شغل كوار ديك كوذان سعيزوني شكي يخضعن دي السوق نوذان قاعو ذموني داز دي نظن يزرى الزايسني اللوذ منش
وتجيوني شكي خضان رامي ويوفي حد نغني يوفي شكي لا شكي قيبر النس. إنا يجدي وتخياق والسحر يخفنش ربي يزما غادي يبدر مين تغير تشك عما شويه تبدير يقلب لانش سوجد عول ما شرفدات جات غاسي ربي العالمين مرا هذا شي يحقق ميتو غا السيتيمد اش كيصفح شي نحاش نغني شك عما سو يستفكار إنا يجدي مريا عسقش ربي شنط واضن خاز كاع هذي شك غامين صبحا وتدوشا يوذني جان قل الزيج قوز ما تسن دي 11 نهار كتهوي عاود غوداي اتمسرقي ديك شي الجنس كني توغاديني تقعد مرا توغادي ذاك الشان رخيا اش كيفكا الزايز عما واحد كاحد قوني كاع السقن ويغزاش من يغزاش شك إنا يجدي إما غتو يا الغاري نتقاربض ني خروحا وكجاي بعدايا وتبداش هادي ثواض جيني زداه تشنا تقارب الغاري إنا يجدي ثلاثة عشتيش نتورد وتجي معطين سويا مرا غاك شو ورد سبحان خصدت تينيد إنيد مرا غاك تيزمعتي غادي رخيا كيث مرا توريد زمادة تعاون شان مخلوق ممش ما يقا عاونيث قبري ذي خفت قاعد روخا وغاس تعقيب شي خاص تقعد تورد النغني إنا يجدي مرد قاعد دي الدروج ثلاث غزا غداش نيدين قبرنش وغزا شي غداش تيخاكي وجن ورا غا شحال نضاجه تيتقعد امني غتبدو تتليفد وتدويخ غتبدي خفنش طوض إنا يجدي إنشكي شاهن مرد ورنش كي قاعد خوامان أسينني قاع خوامان ومو السنة ديالو إنا يجدي 4 مساني خصنا ثنتو حسن نخمي عما سوات الدار ما يمي مرام كورت كورت نتفكر دايسن حتى في الساعة زاينا نخص انا ندار لوخا اموني حاذا نرفح من مسحيفة السنغو كتانا شمرار يسر الساق دايستو باش نرفح هادي ياسي جمواس ادو يوعد اتاو حظ وريت غيمي جاري نشكي السنين غدي كرنش وشي ما حند عادة قش كتانيتا خدم من خدمة التصبحان واتوكا واتشم أتفتح بحذ خماثين أتعب بحذ رجع أكثر رب العالمين يوم القيامة أتعب بحذ الذكرى التصبحان ونيجد غيجود ندقوا ورنس أكيد شي دعا الدعوة نرخيا أكيد شي دعا ربي غشكي يرحم إنا يا جدي خبيت نجمع نتفقع ذكورهن تبدر نت بنادم وخا نتا ويخسر يبدر يدكر ونيتو غايتجور ذا شمرار ذا سبحان يدكر يقسح ونيتو غايتحب نسورنس انتا كورشي وعرار نسي قاري سمح إنا يجدي وشعره شيخ فنش وميوهاك شامي غاسنا يوذن نغنيت وشعره شيخ فنش خمام مش تجي وشعره شيخ فنش وميوه فوض عاد غمانيتو غاد السيتيم تطوض أبريد عاد هو يقضي خطوض عاد مرة من تو غاد السيتيم ذمري خسار بين غاس توضض باش يقر خيالي الصح فنش ذوي يتجنج أتا في النهار داش غيعزق ربي من تو غاد السيتيم أتا في الصحة تزيد أسغى حارد مزري أتا في الطاف نشيني كد غاد دادو الساني سبحان ديد جفاز يوضي إنا يجدي وجي مرة من يتبريا عند الذهب 34 يتيري شوق سديع واثو كتاديش تفوشت وهو تسند الحقيقة نسر غاز قارب إنا يجدي خدمة الطاس تستيور الدروس حسن زي مارس تستيور ذا الطاس تخدم الدروس والنقانة ذي قيخ ويتقوالو خدم ثامز الزواع وشجر خدمت النشخة كتستيور إنا يجدي مارس سندي لا شي نحاش تغلط الدايس فزور النيزي تعزو ذا الدافع ذا يخفنش صغريثا اعترف إلا تغلطو وذا يزبور عيب اتعترف تصلغلط نش أمني ما تفتر مثل ثورة نغني وتغليطض أما ما ريت عجيبة شرف دا أتسبين دي خفنشي إلا غامشي كويتشي حد وتندريفذ وتغليطض أتقيم درف دا ما شنو تجوز نيخ وانغبار يتباني عما انت غدا خر يخوا ينا يجدي ماريش اني جني شمثي شي جنتوارات وني باين إلا الغلط الناس ماشا ماريش مثيش كمعطاين إنها لا ما تشكي الزايز خدني وني الغلط الناش إنا يجدي سندم مينو ذي شم مشان دي الدونشتا ذي نشان يجن ودي في قشان هارم مش تفقد شيك الصباح ما يمي وضيف ذي الأجل نسثي سيثر موث يعوح باش هدو ميوث فذي تصجير ثني قبر الناس تغيط غير عاد رموت تقواش خاس تغيك سيسو منو سيسو جاذي بنا يهدم ذير مخنس يتفكع يتخارص أمني وخاذ الشك أمني وخاذ النش
34 انت تولى تجرموت نخيت غير نخنشينا نقي من الدار يرفد سويني تفذنخ نطمنغا انت تايويا انت شعايويا نيز مايويا الدار ذي اللهف اخمي عم سنمث سويني مرث فقد الصباح يعني الحمد لله وني ذي جموع ستجي زيتو ذات النش ويسنني قذا ذي ريذوني ذو السمكار ذا شقي من دايس وشغزع شك ما مش تعزو ذا تستحوذ وسن شمكار ينا يجدي 34 يخص شي تشمض ذا القنضاث اني خفت عذوذ هتفوش كتغارث نفس شتنشد عقب غثا لملي حق الديمين دي قوان لملي حق غزات وجي من يعذون من يعذون يروح مالقيم دعاد تعين ضغى من يعذون هذا الشوش رهنا حتى ذا خمي تعين ضغشني يجني يموت قد قنطر النص شك تعين غاز هذا دفاق كيستدار إن يجدي بردو في ذي وذاني ذا جدي نظن حقانشك تورنشك وذزمع ذا تصوافض تورنشك وذزمع ذا توضض غماني زعم صواف شنا سني لا زمع ذا تصوافض زمع ذا توضض باش خمي غضوض صيغيا مني روح بعد سنة وجيثن روح وجماني وذزمع هذا تسري ذي وور نسن إن يجدي وطغى شيخ نحدي يحس بيش كزايد ناقص يتورش كي لا خمي تيري الطاف النص خمي وكي ستيري ذي تتوخى ذي سمنش سبحت خاكي وذانا بينا تضيع خاص انتي زمعنش شك السوعري دايسن اثني هد من دايش وش صار راحتي ورنش تسهرشت حد نغني توقظ خورة ونسنا ضارزنش كورنش تسفرورويت الدونش توذي زبوي الجنة اللي خثناين الدونش توذي شي جموسني خيوماين سجد نار بالعالمين مين تيقوانا ذيري عاد حسن زي مرة من داش يروحن إنا يجدي يسوق الطاس خمين تفكا انت في لما التسير الوقت أتفذو غير خان كمبر بريد نخ واحد نخ برا الوالدين ولا غيثمث نخ ولا يمدو كر نخي خان خيس نيخني ثني سيخ فنسن هاد كمبر نثو ذات نسن مبرا ما نيرين شين طاف نسن رقتني قد قواد نخسيتني خن شاهيد سويني اقر خايق مرة إنك يشيدان إريك يسن مليح صفاحي ظن نضح شكي سن قبل ما توضض غير وقت انك نوغي فاق ينا يجدي وتعالى شرعي بغي وذنش كيس خيقا رعيب نشكي ديسني التيق ينا يجدي وذمي سمحة يا شينيغ تسوعثني خفيف عاصم دير عقر النج وذ تجي شاينو ذني تسوعث النج نش مسؤول خور ذاش تعاوض ماشي ممش تنتفهم الشك ونيرهم مني نشك وتجي شرهم مينو ينا يجدي يقضى خارق ذي التفلي في السنسورة ذي قاعد دغية هذه يزاني تيث تنين إذي قاعد ذي الدروج باش وخايا مني تيث تشحار ماث عطا أطاوض ينا يجدي ذيني اثنين ماركة ثنوذان ذي ثوذاث ذيني يني دان ثوذاث نسن رهانا كيثس ذيني غيوذاني كي حضنوني دان ثوذاث النس ساور ندايس ينا يجدي مريس سوارا كي شو سياسي سنحس غاس مليح جيثا ذيني باش نور النس وخاس تعور وخاس تميزي في النقان السياسة ممي أواري عالدرو النغني ينا يجدي زيلا داب مرات وعاضضني ثقيم ذاك الوالدين تسعز التليفون سكفوس اتسيوراد تسحسد تسعو ثيمين وثني خاص نتعقرد رقم التليفون موجود باش هذي ساعات اللي سعدو ذاك الوالدين ني غير حبابني خاكي عزان مرا روح انت والتعقيب نتشاء الله ينا يجدي زوانايي أننا نسولني غاسق منظم قران وميذا سنني اختي ذات عرينا يذا عفان ينا يجدي مرة يوذاني تعجب سنة سران ثيثت باش دروسي كي السوار نستيثت ينا يجدي بارثو في ذي وذانا عزونا خاك دبان نسووار شكبان تخاس نسو صغدي وجي مرة يني السوارن الطاس سنان السيورن ني خسنان من خف السوارن وجي مرة يني الصغاثان وغاسن من غينين ني خو غاسن بو العلم ينا يجدي خمين نسمع خيشان يجن خرعيب ذا ينا ني خلغلط كي ذيكا وجي معنا انه زما خذا سعر خرعيب ني خما طاين ني خاكي سوي واخذ عفان رنش ما مشكي يخدم باش يسمح غاس اتفن الشذهني خاذ كيما خبريدينو غامين داي غينفعن غامين دي يتجارهنا مرقي محقا برخ تزاز خاص ديال ماسينو شوايت بالدير
وغاون كاع الوقت ني كيصغضي ياخ الوقت ني غينو نشي خاص غيندمن. ينا يا جدي يخصيش تعيش تودعت نش ما مش تخصد شك وتجي ما مش خصني نغني ويخصها تقبر ديال نغني ما مش تجان وتجي ما مش تخصد شك شكون التخريقه شي غتودعها تبدا تعجبني دي يوذان مارة يوذان نغني وتخريق نشي غتودعها تبدا تعجبنيش. ينا يا جدي 34 وانا عزوش النصيحه واذا غي نصحن نعزو غوي اذا غيوش نعقر الناس اذا نخيفهم ذوك مشان ماذا نخيوشا وارني خثناين نتراجا زي صغار زين خيح يسور نسعاد حسن. ينا يا جدي هكذا شي تغير الا شك يجن بنادم حسن زكوذان اصطفى ربي غير الحمد لله الصاريش ما عليك وتجي الستر نسيد اخي الساعه ايرين الجن ويغزا ذكوذ من نغني نشي نقاعد العيوب غوا تجي ميغدا غتوذ كذا ما نستقاد قنشنش. ينا يا جدي بنادم سشان ذا ستيث يغزا ذا يستي الطوين سيفهماس مليح واش واخا مني غيتيقايني خاص يسخاريقن يتكذب يشكشك مين تسغانيك قوني نومني خارقا يقسى حتى تعيش انت تيثت. إنا يا جدي يخصيش الطفاح ذاتيني الحمد لله رمي في وراني خص قاقبض وكيت لازمن يخصيش الطفاح ذاتيني الحمد لله رمي ونومي تصيغ فوسنش يعرض دغاك سوار وعنز يحفظي ربي زقموشا ذي وذني ويحرين ذي وراني كوكينا لازمنت ذي وذني وخاك يعقيرن ذي النيت السبب يزي غاذ بالدر ذا بريد السعد نشي صبحا خميدة غتسري القاناش قد عز خافي السني صافي ذي غسنسخ يا رخي عند الدرافات وذنا ونهار غاسنضغط التحصاد اذقي من ويس قد اشكيوا ني خاش كتوارا نغرقواش اذقرب الدورة قوي يجي قماري ثقمو من ينا قماري دير رفعاير جايزي بلا بلا. إنا يا جدي إيريناك الله تعالى أكيد شيري ذي ذا ثغمينو وشحال ما توزر الدايس وذا يستقيسي درهنا إلا مرة ثاولض غونيش كيخرقن. الرسول صلى الله عليه وسلم نهار يفغ زي مكة غا المدينة يفغ قبري رفجع ستنوفر ذي ثنجست رميث نتبع الكفار غيفريني من يتوغى النفان توغا كيس أبو بكر الصديق تطفيث التوقذ يوقذ الرسول صلى الله عليه وسلم الناس الرسول تبثيخ في النشوة تخيق وتوقذ قاكيد نخلاه نعرو ميشتابات يعقب غا مكا يوثفي في زعابان طوران السواس نتا ذي مسر من أكيدس سيدنا يوسف غير حبس مظلوم باش رمي يسن لا كلشي ذك فوسنا رب العالمين تو غيسني لا كيتصلى نعرو ميفغ زير حبس يدور غاسر حكام ذك فوس الناس يدور نتا زيك مقران ندي مصر. إنا يا جدي عماص وحكم خشيني الجنس ميلا جنان خاس يوذان ذني 4 خميس نسع مار حسد ذواتي فن ميزي غغضر نشاني الجن الشاثن دي تسوعت نصغيوذان سويني رفدا غواري جد غيتقوض نخشاني الجن مارا واش كيهم ذي والو وكي سعني بوذكو وردي الموضوع ني بالعيد مارا يهميش الخباني سقساوني ذا شتي ذي الصيوضن إناس ما تحضا ذا كيدس إناس ما تسري ذا الصوم الزوغنش ما تزريت سي الطاوينش وخا مرة ميدا شغيني عاد واتمعربو خاص تحكم أرغث تأكد مليح أتفدا مني وضتش مذ حد الظلم يقساح أمين والظلم يقساح وتجباش ندم ثمارث ندم. إنا يا جدي مارث شي تجيوناد فكا ذي ويد جوزن مارث سويد تكسد فاذ فكا ذي كوي فوذن مارث يعظ مليح تكسد الصمد فكا ذي قني كوان سرح فايت نوفوان ذي كوارو ذي قاسن كلشي نيقطع كلشي غادي يقضى ويدومي غير خيا ني ذكيد وخاص تعقير. إنا يا جدي يتصدعك بنادم يساور ذكوذ من شواري شنان يا عماس العذاب اسفع ننسر ميزان اول نسي تعيح غاس ورنش خميت كاد غشطرنش تعريط غاس سوعروا يدكر ذكوتشيا الشاتيش غاوع يساور ذاك العيب غيوذان يساغاشي مخون بارك ذيني خاكي عزن ماركايا وذسني تعجيبش انا توال نحدي هنا وجي خصنا ديرين مليح راني ثني لا نثني تعجباتنا توارني وذان رفدا خيقا تدعي غاربي غادا سني واش يجي نفرح حتى كي سرهان أتفدا داخون زي الطبيعة الجنين يعزون ذهنان ينا يا جدي الفلسفة ينو ذي ثوذات سهرة الطاس ويو أكيد مليح أكيد شو يو أخك طازي مليح أكيد ثو يو تفاغض أخاك عجن خد عدو خخمي واش كسين ينا يا جدي عزوناش كتوران مليح رشك يمكن
ماشي وعزون شا اش كتوارا نحس الزايسن الا الوالدين نش ذ بنادم يغايجا ورد شمرار ينا يتعيح رخض عنصن خميش كتوارا نحسن الزايسن ينا يجدي الطوس نتوارثين توث الطريث وذا ثمواث سشنا يشد مسرين تو وستي مخواث نصاخ قاسخ زي صار زوقي درهم ذي مناسي طازا نعرار بينا يجدي وتتوشا مينو الوالدين نش ثاروان نش ثمغاث نش نيخشن يجني سنيش شكوات السيند شن يجن زكينا يتورثو ذات الجنث رامي كيس تجيد شك ذايس شن يجن زكينا إيقا شامشاني مغار ذكور النس يسعي زيشك يمكن كتازك في النس سويني غمينو قبل ما تيزمد شمورني خطازض غزا مليح يقضى ذيري ورني غاقاش كثايس إنا يجدي أشوش غيج موارع قرقاس مليح مرث عزودة تهني وكسيبوس ومنو سيوذا نغني من خدمن أمنو سني قربيت غير خدمتني تخدمت شك إنا يجدي مرة إني كتمسرقي ذوك بريد نتوذاث تمعامل كيسن رفدا ممش عزود شك كيش معامل النثني مريوض يجد زيسن من وذا شي تعجيبن وغاس نتعاين شا غاد عذرني خفنسن هذا الشك يخفنج غزا مين دايس غاد عالريقليث مين دايس غاد تسقدد غزا شين حاجة تكسد نيخشين حاجة تيتانيذ إنا يجدي رخيان يجي جنرات هذا سبحان ذكورن بنادم ذي التونشت يتغي مرة ثان سوخا خمي يتمتين في عدي الأخيرا الناس خمي يتري السنة شان يجيني هرش يصغدوا شكتيري السنت إلا وغاشا ذبو بريوها واش كتسند إلا غاك تيزمع زيثا تعاوند تراحد كلافد الصغدة الدواني زيد 8 ثنش مبرا ما ذي السمي عناواني تادا يصغين الدوا نيخشن يجن تريح ذاج العمليات تاع على قد الحلوى إنو غادك موناس ذميزي غيس الشغل عروان سوا ثيوفي تراح تختص ذات العملية ني ترى غنتخص يضوي بني تغير على الجن قانس غاشن يجن يختصاش مار المصاريف العلاج نش ذميزي غادك العملية مبرا ما ذي السن إلا الشيك في عاونا فكا كي خدني مامش غينعنع ور نصرف راح خميت غير الرخبه ني خميت ريشن يجين السنت اللي قدود تصدق رخص ذات غاسي حنجان غاس المسؤوليه يطاس الشراء غامان فاوت انت وغاس شا مراك مين زي غاد راح التعاون هذا استختص شويه شهور الشراء هذا استسقى ذيش المقدار 8 هذا سي صارف مانيا مره برامدي السن اللي الشكي في عاونا فكا كي دي راجع هذا جد غيوضن خرف راحت ني غاد الصيغ خرواش وني خي حنجاني خرواش وني غمني كمر نهني شحار نهني فوذ نضفاحن زير خان يجان ذا سبحان يورن بنادم عاود ذير مشتا تيريان زا ترحضات حانوت تصغد 15 رمضورات تسرو 6 نغاكي الطمومين شمر ميمات ويجدر وقت يقد شي يجن خوبريد الشات خاص ونزا وغاس ورمضر غاس تضا هذا ستوجدي جن رمضر زير مضورات النيت تصيد حتى عقبت غد طموبينش برا ما غاس تعاين تشكي شكاني خذي السلمين تعني الشك ناخذ نبدو عاود تيري الحمويه الطاس مريم ما تفغزي تاع الشغل نش شتكي 5 10 زياتين وما ديس ماضين ذي الطوموبيلش وش مريم ما توفيت حد خوبري زقني جيت غير نهاري كمرني اني خدم نسادو الفوشت نيغزقني وغايد جيت تاع ذي النفارن فغاسن وشاسني جند زيات وما نزي السبارد نشوف نسن ذيني عاود الدواء بيطاني موشون تيرين ذي 4 ذي موشان وغاسن شامني غاسون تيري خاسن رحمو وتفهمين غاسون تقاسن شين حاج تفارغ ذي سنامان زي السون ذواني تومي قان رخيان يسروغان ثفوت ذكوراون اور مني حداجني فارح باش امور مني تقن رخيان مون برما ذي عين هذي خطس حد يفارح كتا إنا يجدي عماس وسقاي عذوخا في الوقت ما عند عاذا قشك تداد رفدا ديك دير فرنش إلا من ديقوان هذي يريس جهنا ربي العالمين حسن زمين خاكي يعذون عادة تضحش هذا تفاحظ عادة ذا شي الدار وخي قد تتوذ وخاس تعقرد شعار خان خي يعذون ذي مناز ذي نخري عن قبر توغيت غير نخصافي الفراح تدرهنا نخصافي كمر أكثر وقت انت في خفن ندار ذي شنطة زيوضي ذي شن رهنا توغونت غير عماس ذيري عماس ذي خرق عماس وذا سقاي عذوخا في الوقت ربي ذا كريم ذا حنين هذا شي يعزق من السيتي مذ يموناز دي خيق النش اشكي الزيسني يعثق إنا يجدي ذو ذاثان تدع ذا سيجن توارات وامينو وجي معصرين سو إني ما رغاكش نزمع إزي غادي قدر خيان إيشان المخلوق زي المخلوقات ربي العالمين ديث روخا وتعاين شا قاخمي غاثا وحظ وكعبوت تعقب ذهان إنا يجدي
سرم ذي يخفنش خميشك خد عصاب نظهر ونش أكيد سنتدعيذ وجين خاصن تدعيذ ذي الزمان غمينو شحال وميت الف وبريد ذو مشان ما دعانك ثار ونسن خميد كنشان حاجة تسخيا قيثن نيخص عصابيثن نيثني تدعان خاسن أتسريد روح يوشش ربي روح يقش ربي توني اللي يقضاش ناشن دعوث أتفابريد نصغ القبول هدف نيخفنسن نوغ نديشن مصيبة نهني سيخفنسن تغد دعان تختار ونسن نيختار وميتن إنا يجدي رخيا ذا المليح مرمي ما يعذرش هذيك رخيا كشين جنكيث ماشي خصنا نتفاقد جا رخيا التجاره رخيا حميد تقد في سبيل الله وتحايل شاوني دي رخيا هذا شي رخيا نش نيخا قاعدين نقرب هذا شي عافاك شكرا تقاذيخش رخيا ديك تمحيت زير برنش باش هذين ربعاض تلقى التجاره يتغير اسنقا ديك الرخيا اما شنو وين يتعاون حد نخدم الدنا كيس دي شنو مخوم برتعاوننت قاناش قيخ رخيا باش خمي غيعدو منايني دغي من رفدة تعاين مرمي ديس نغيار السيد نير خياني دي سكين ولي تقانس التجارة أغاك أويد ويتجيش هذا رخيع في سبيل الله إنا يجدي مردو فيدي خفنش تقوى خشم بريد ويصوفو غماني وش تعزو دا تبدل الاتجاه الناش بدر ما مشت فكا هذا تجديبان وبريد يشك غيصوفغان يقدع ديري وجينا بريدي ويصوفوغان ماشي هاد العقلية اللي زيد تواريث ثوذاث إش كيستلفن توث الطريث وذات غثمواث سشنا يشد مسرين تو وستيتي مخواث نصاخ قاس خزي صار زوقي درهم ذي مناسي يطازا نعرور باش وخايا مني تو جمع خيخ فينو زيد مواث ذا جماعة مكورت وراد دعمات خصبات بدي خيضانين وحدي وتعين غاحد زي البشرة زي يوث ذو كوعروار لي غاري دي غزار غزرة وزيد جز إنا يجدي المليح يتزدي من نخدم كور ثوارات نتعاوذاس وجيزي من نخدم مارا وشان تعقيزاس إنا يجدي رواضا مقراني جيت خيس الوالدين الجني طارون سنواني خمي غاوحان غوني ثني خرقن أواز جنا وانا ساوماثن تي وتشماثيني جمعيثن رعز ذا الحب كذويا ويا وتجي غاد مثل الوالدين تشتين تي خدميين تشواقا غاويا ويا نذكر نويرنا يويا ذا المحاكم من خف خثنين فرانك يغجني ثني سيخفنس نعاود ضمن غير وانا سني ثاروان سني تغجنا واني خمي غاوحن سرم ذما سني ثاروان ومس شبان ويا سرم ذما سن بلي التمنية ذا راح انت تسند ماشا مرا يروح شنقجن زيسن وتتعقب عماز إنا يجدي تسندمينو أغربو ويزمع بحارتي صغاق وخا غير ينترموج نسكولو متوجنا يتغيما وغربو نير فداك وجنا يتمقى ثراك ذو هاجني نربحار يقرموج النس باشا مرهوث ومن وغربوني غداخر صافي خدني ويتعطاش وغربوني غتفدي غضص يغاق أورين وذانا مني بعد غمينو وخاينين من غاينين وزيكتي وين والو رفدايت غيما ووارذا واروها ماشا غتسيد في داورني الزي الثامن ذا تسيد في دار عقرنش اتغير ذي اللمانيني ثيذت خدني غتاف غربنش يقضانك ذا الوقت اشك غضرن اشك السحرن إنا يجدي أمينو رفدات كي زمانش تكريدي جنبنا ذا صبحان ذا مزوارو ذي كورشي ذي روقار ذي خدمث ذي الدينش كي زمان شتيري ذم الزوار وذي كورشي باش ودي 10 وقت نشات في التسبين ذي وذاني لاش كذا صبحان يخي لاش كذا الزوار إليش كذا صبحان يخفنش حد نغني مريو ثاج ذكور وني خي قرب خاكا وذ من الناس وذا شي تكس وذا شي عني إنا يجدي قبل ما خافيت السيور ذاتيني درعي بذكو عروارينو أرا حد بروفا جارفة تويوات شوية ذي السيرينو مارثو يوعد الزيسن تكتازي من الزيسن تويواخنش خدني سيور إني مين تخصد سمحقاش هكذا شي تغير إلا قاس سنداي ومي كيتش السيور خثنين ومورن نيخومي ذا يزري دغار كواش ذي نطاس نتمسرين وتجغنت وثن تويرين سيطاوين زيرا كواش وثن ديدي سبيين وقموم ذا كوارن إنا يجدي نشك السيخ المسؤولية خوا وريد شقاخنش ماشا مين زي تفهم الشك ومني شغرنش إنا يجدي مرث وحرث سند غيخفنش وتسند غا حد نغني مرض راح يوذ ميرن إنا يجدي كلشي يتراح يتزدم منو تضحاش تيمطاون الميزيريات التمنيات يوذان كلشي يتراح يتسد كلشي خذيا حدياس
اكر خا غادي يصحض النش مرا تروح اش صحت النش واش تيتاين يوذان ولا ذي مطون ولا ذي التمنيات. إنا يجدي يجدد ني خلق ندير قفاز يتباناس ندي يجدد نغني الطاغ ندي بعرا ذي عفانان. إنا يجدي ونيش كي عزين عماس اش كيزقن فاور اش كيجمع ونيش كي تخصن سور نسنيشان عماس هذيك يشفوس ولا ذاك يسمح. إنا يجدي ما تعقل مخاس ما مش توغا في ظناط ما تعقل مخاس رمي توغا يتير عليك شارن إذن عاد توغا ذوالو غزار خو يسبيان دير في النس. ذينا دورني غتسريد نهار ثوض النجاح ذينا دورني غتسريد زقني وفيني خفنسن تاع ذوتن ذيني نيشك غيحسدن أو الطفل حسدني ذكورا ونسن غاك عينا غامر مي غثوض ذيني ني غي الصفون حسدني ذكورنا ما شناوينا هذا عزون ذي التاريخ النشد ما مشتو غاش قبر تون مساكين باللي السجاد قبر ما تمغاط نوا تو غتفتح بوش الزعري على الطام زيان تبان ذوالو. ذينا يجدي وذا سقاني حد نش ذا مسرم يريش كذا مسرم سر خدمت الجوذان نغني هذيك توارن الإسلام ذي الطبيض يريش كتشوم عد تسرو غنثفا وتخوبري ذي توين الله تعالى مرادو في حد يعصى رب العالمين وخاص ضحش وتزاوى سي غاس فوس النش سشنا سابريد رب العالمين سشنا سابريد نرخيا مرات وارد شني جنوي تزيد جي وذا سقاشا شكتريح ضغا جهنم سي غاس فوس النش روحا كيسغث مزيدة إناس يلا يشتشن خبري ذي توين غا الجنة مرا يوقين يخي عجز وخاص تزيع وتتزاوع وتتناقم جايوذان تعاود سامني مكور ثوارات شوي شوي سوس فانم ذو ورا سبحان غزا غاث نقيدين ونزاخمي دوطان تخشو مزرو النهار واني ونغني غاس شوي شوي تحفان تداي سابريد أمني كي خدم وخذا ورا سبحان ذكوروني قسحن ورا سبحان واني ونغني يسوسي خاص نثج سنيثني رحفن تشعر دايس نطي عدك ورنتوار انا بريده سبحان زق بريدني عفانا. إنا يجدي بردو في ذي وذاني ذا جدي نظن حقانشك تورنشك وذزمع ذا تصوافض تورنشك وذزمع ذا توضض غماني زعم صواف شنا سني لا زمع ذا تصوافض زمع ذا توضض باش خمي غثوض صيغيا مني روح بعد سنة وجيثن روح وجماني وذزمع هذا تسريدي وورنسن. قلنا يجدي واش كيتغارب الزواقي يرحف بنادم عفان اشحال ما يقعد ترقف انت عاد رفعاير ني يخدم وما مش خاصنا نقديمني الزران النان سنت مغايد هوميني اثنين ووارن بنادم عفان ما عاد ذي كون. قلنا يجدي ودي 10 وقت نشي كينيش كيحضنني غدينيش كيحسدن ذي وقت نشي كيني خفت عز ذينيش كيتحبان ذيني كيزداتشن يمحسادن شفايسن غادي مسيني ثني التنقيبارنش جيت نشمضن واسي من غاني ولا من غاكسن. وينا يجدي الغلط ني ثقيد ضغيا جبدنتي ضغيا زريد ماشي وزرين شا يزمني ذا كيف فاهم وزرين شا ثقودي نيش كيسحرن وزرين شا اخي يقنيش كيشافن. ينا يجدي مين شعر خذ الجوذان إني جيت سراني جموار كسين تسن قراب تصنع الزيت حاجتي خارقا قانس هاميني النفران. بينا يجدي خمي غاثيني ذوا عيشان حد نغني غزع مليح موثني ذلا يخفنش. بينا يجدي وتصنعش ديال عقلنش من واني خشانش سير سينو حسبايي مرات سري الزايشة صنزوغنش من واتسريدني وصريد جيت هذا يحاسب خاسوني كاع كبن خمين يفعل كوراون. إنا يجدي ضحشن خافيه موجه خشان منيثني نشطحش خاسن ومين مرة مشابهن. إنا يجدي يوذاني الجن صادقين والسنة خذعان ولد خونن ذور ندو قرير نطاس مالذو في شان يجن حافظ خاص هكذا يستسمحد قمر ضيعت يقص حطاس التافذ. إنا يجدي كورشي ذا غيقيم أيما تنضوض هذا شي تغير إلا غمشيك ويتجحد رورفات كتعزيك تغط يعظم الحريع السنة ما ندير كيسان الذهب الجوع رورفات كتعزيك تغملكن من عماس وذو عجيد غاكيري راني ذني تغط غير من غاسم عماس ذي فنا ورا ذي قضا تغط غير دون شتو غاسبون نقا أو نقا شينثنك الشون ذيك نظران يخسن نسن في السين ذوك شار صافي ويوان.
اك 8 ثنش الدار ما مش تقصد الشمين تقصد ما مش تقصد غادي يفضح ربي ونيش كي يحسدن ماشي ورا الزنب وافري ونشخيني وهاي تيشا هذا شي تغير الا الطوموبيل نيت ندد تساكو ديش كمان يوزم مع نيتني نظن ني هذا شي تغير الا الفيلا ني غاك السعراش كخسن ني خشكي غار باسبور ني غاك هذا شي تغير الا ما زي استاذ الجنه نيتني برازي سوتي كلشي ذا غيقيم يناي جدي اورني غينقا يخفنخ الزاريث نصوت غدا خرنخ الزاريث ني هكذا وقت مين ترهشين تعوذني وورني ثم غاد دكور الثيث برا الزاريث ني زعات تصبحان اطمغان هذا شتوش الغيلة تصبحان برا الزاريث ني ذا سنان ذمين ويحرين اطمغاش تصغمية سنان ذمين ويحرين خميث قادنش وفهمخ عماصة فهمخ ثاني تاز الزاريث هذا تصغمي ثيث ديلاش كنيشان وفهمت وزمات شد فهمت خميث قادنش وحريخ ثاني تاز الزاريث هذا تصغمي ثيث ديلاش كنيشان وذ حريث هتفت ولد يخفنش ني يخفن وذ حريث دي ثي طوينو امنين هتفت خذ حد نغني يتوركني وذ حريم ما يمي وذ قبير مخي يخفنهم نورمال وخوم يقبر حد نغني غبارة خميث قادنش وزماخ ثاني تاز الزاريث هذا تصغمي ثيث إلا وذ زمان من بعد تفهمين ما تعزو ما تخدمم تفذي إلا وغمو زما ميزي غاصة ثوضم خميث قاضي يخفنش نش زماغس نش فهمخ هذا سفهمخ نش غاصوضخ نش ذيري خمليح نش غضوض خمين عزوخ نش غاريرين تتمنية مليح نش غاخ مليح رتانيتا توحسب الزاريث تزوط ذي النفس نش أكثر وقت أطمغا خميم كورت ولا تعاوذ ذا سيوا ورني رغا تفذ يخفنش غاك الكوراج توغا واكي تجيش قبر تفذ يخفنش فهم من تو غادي جدي تبان قبر عمات هذا شي فغر عقر حتى يخفنش غاك تيجمع زي غتفقد غالصبح زيش تفذ يخفنش غاك تيجمع زي غتخمم زي غتصبع دير خدمتني نيخدي غوريني تفذ يخفنش طوض مبري فريون من تو غتسيتيم غاس طوض تكوض غاس واخا قبرت ويتبان جدو بريدني واش الصفوخ من بعد تبان جدي بريد النغني جديد تغوت غير ديال الجاد تغوثن توغيريد وثن السيد منايا مرة يبدد زكورني زارع ديك نفسنش نيخ زكورني يتزود ديال نفسنش ذيك خفنش غداخر افجاح خمية زو اغا سيري السجاد التفاح يتزو الزارع التفاح وتجي الزارع تنتنش ما يمي ويعدر ذي الزو الزارع تنتنش انت غاسي تعاين اغا الطمغان غادا ستوش التفاح امني وخا بنادم يخصص ديال الرباري نوعني وورن يغيزو ديال النفس الناس اورني يقا يخفنت ما يمي قداتري انت يقا يورني نقن غطرني فدن يتعاين شغنها غادي يري مليح هذه لاباس هذه دادير هنا هذا نيتا غتفت مسارة سموني زعن الزارع تنتنش تيتعاين هذا ستسغمي السجاد التفاح وتزمات شاطوض غير هنا ظرف راحت مراش كتسور ديال خيخي قنضي بالطاون وزمات شنو تقول غار ربح مراش كتجير تدواز تسور ديال اللخ خصاص ذو فشار ديال نيوضان شحال يخصان وزمات شنو تقول تجمع 100 مليون تمنيات مرا تجير تدواز شكترو 40 دور ني شوط انا زكواس نيادن مرا ذا شي يعجب شان حاج ريتو ذاتنش بدر الزارع ثني زار هذيك خفنش امني اتبدر ذاتنش